باش تفهم هاد لا فيديو مزيان شوف لا فيديو اللي قبل منه، لان هذا هو الجزء الثاني ديالو. بون كوراج، غنحط لكم اللين ديالو في لا ديسكريبسيون. ندوزو ابخي فاش تحدد ليفيكتيف وداك الشيء راه مكتوبين عندكم هنا باينين. تجيو كالكول دي بورسونتاج دو كومبينيزون. دابا هنايا بنحسب البورسونتاج دو كومبينيزون، ضروري ندير هاد الجدول لان الجدول يسهل عليا الحساب اللي بندير هنايا، تا هو ندير الجدول ديالو بوحدو. كالكول دو بورسونتاج دو كومبينيزون اونتر لي جين بخي 2 ا 2. ديما تنقول لكم تخدموا 2 ا 2 بلي جين اي ديستونس جينيتيك اونتر لي جين. بطبيعه الحال ديستونس تنقاد تاهي تنديرها في الجدول ندخلوها ديريكت. اش قلنا؟ لي جين عندي هنايا هما اس تي، كما قلنا تناخدو اس تي الاولى، عاد تي يو ها هي تي يو، عاد اس يو هما اس يو. مزيان. القاعده ديال بورسونتاج باش نحسبو بورسونتاج دو كومبينيزون راه باينه. دابا نحط لكم التصوير انا باش تعاودو تفكروها. نحطها لكم هنايا القاعده هنايا، هي انا فرقت ديك القاعده خلينا هنايا هي فاش نجبد كاع البورسونتاج ديريكت. البورسونتاج دو كومبينيزون هو لي ديسي بور كومبيني بلس ان دومي تيتراتيب مقسم على 100، مقسم على لا سوم، عفوا ماشي على 100، مقسم على لا سوم ديال لي تيتراد فوا 100. انا نقصتها هنايا شتيها. انا هنايا سميتو بحال قلتي سميتو اختصر، قسمت القاعده، قاعده الحساب كامل انا جزئتها باش يكون الجدول مقاد مزيان. المهم قلنا ديتي بور كومبيني نحسبو بالنسبه ل اس تي. اس اي تي تنمشي الجدول ديالي اللي هنايا اللي كديت، ما بغيتش نشوف هادشي، نشوف هاد الجدول ديالي فين كاينه اس تي هي. عندي ديتي بارونتال ما نخدمش بهم، تخدم حنا بديتي بور كومبيني حيت هي اللي عندي في القاعده. تناخد ديتي بور كومبيني ونروح نحطو هنايا تيتراد دو فين كاين، ها هو تيتراد دو بلس ان دومي فين كاينين لي تيتراتيب. تيتراتيب كاينين هي بالنسبه لاس تي كاينين 3 و4 و5، نكتبهم 3 و4 و5. مزيان. هنا ليفيكتيف دي تيتر انا تنحسب ليفيكتيف هذا هذا زعما ان حيت بنستعملو في القاعده زعما ان ليفيكتيف بيخرج ليا هذا 97 ليفيكتيف زعما ان. المهم ترى انت يمكن لك دير اي حرف، يمكن لك دير جوج ثلاثه اللي يعجبك. المهم 53 ديال دو بطبيعه الحال 53 زائد هذا الشيء اللي كتبت انا بالحروف تنكتبو بالارقام. ان دومي 26، 26 بالنسبه ل 3، 4 تيتراد 4 في 30، 5 في 32. مزيان. سويت لي 97. هاد 97 اللي خرجت ليا تنجي لهنا بورسونتاج دو كومبينيزون ايكال بطبيعة الحال ان هذاك الرقم اللي خرج لينا 97 مقسم على 200 على لا سوم. جمعت هادشي كامل هو لا سوم وعطاو لك ديجا عند اسك. دونك تخدم تيتخاطب تبقاو هما نفسهم دي اسك فوا 100 باش يخرج لك بورسونتاج. خرجت ليا قسمت 97 على 200 ونضربها في 100 زود لي 48.5. ديما تخرج لك 47 46 48 راه تتكون قريبه ل 50. دابا ماجوري تتقول ايكال نيت 50%، تكتب شحال خرجت لك كما كتبنا هنايا 48.5% يعني قريبه ل 50%. دونك غولاسيون جين واحد الخانه حتى هي تما غولاسيون راه لي جين انديبوندون. يعني فاش يكونوا ديما إيه انا عندك اس تي سون انديبوندون يعني بيكونوا مفرقين، ما تلقاش اس مع تي بوح سميتو اس مع تي سور ان ميم جين سور ان ميم سور ان لو ميم كروموزوم. يعني يكون كل واحد في كروموزوم بوحدو هادي باينه انديبوندون. مزيان هذا وقعوا على انديبوندون. لا ديستونس ما تكونش نحسبها انا ما انديبوندونش بنحسب لا ديستونس. دونك لا ديستونس ماشي ايكال زيرو، مي لا ديستونس ما كايناش امبوسيبل تحسبها. صافي هانتوما انديبوندون ديجا بعدا. مزيان. نفس الطريقه اللي قلت لكم انا بتستخدموها ما بين تي و اي. اس او حتى هي نفس الطريقه، عندك ان دومي حتى هي قاعده، ولكن شوفوا معايا اس او اللي تيبغوا كومبيني ما عنديش. دونك زيرو تكتب زيرو ها هي زيرو بلس ان دومي عادي 30 بلس 26 عندك 2 في 30 فين هو تترا 2 تترا 2 تترا تيب. ناخد او ما كايناش ما تنديروش اس او لي زي بارونتال ما نديروهمش تناخدو 26 و 30 ما نديروش 2 دونك 3 و 4 هي 3 et 4 دابا نعاود نقادها 3 et 4 تتخد 3 et 4 يعني 30 زائد 26 يعني 30 زائد 26 عطاتني نقسم على جوج عطاتني 120. شدت 120 تنقسمها هاي 28 عند 1 زعما بورسونتاج كومبينيزون ايكال 1 زعما 1 زعما الخانه هادي فيكتيف تيتر سميت انا 1 28 شدها ونقسمها على 200 فاس 100 تعطيني 14 يعني 14%. دونك لي جين هنايا
14 بعيدة على 50%. الموضوع باينة. دونك لي جين سون ليي، يعني اس اي يو غيكونو سور لو ميم كروموزوم. اس اي يو بيكونو سور لو ميم كروموزوم، يعني لا ديستونس هي 14 اونيتي سنتيمورغان. نتابعو البورسونتاج دو ريكومبينيزون راه ديما لا ديستونس هي هاديك. اما البورسونتاج دو بوست ريدكسيون هو اللي تنقسم على جوج باش يخرج ليا، تخرج لي ديستونس. اما البورسونتاج دو ريكومبينيزون راه هو نفسو لا ديستونس 14 اونيتي سنتيمورغان. مزيان، باقي بدنا نحسبو لا ديستونس ما بين كل جين وما بين السونترومير. انت هادشي درنا في الفيديوهات اللي قبل في دو جين، كيما تنقول لك ديما تفرج في دو جين الفيديوهات اللي قبل باش تفهم مزيان، وغادي يجيك هادشي ساهل كلمه. انا هادشي فيه انا غادي معاك بالكل لي زيتاب، من الشيء للكل. داكشي غادي معاك بالترتيب، ماشي نجي ونعطيك كلشي في دقه واحده. دونك هادي هي واحد الهضره ساهله قلتها لكم. كالكول دي ديستانس اونتر جين اي سونترومير. مزيان، عندي هنايا قلت لكم كيما كل جين اس تي يو، هادو هما الجين اللي عندي، لي جين اللي عندي. وكل جين نحسب ليه كيما قلت لكم لا ديستانس ما بينه وسونترومير. عندي تيتراد او لو جين اي بوست ريدوي، فين كاينه اس بوست ريدوي. بوست ريدكسيون هذا نعرفو حنا كيفاش تيكون بوست ريدوي. بوست ريدوي خص تكون اس، كاينه اس بلس اس بلس اس بلس، هكا تتكون سميتو بوست ريدكسيون. ما تكونش اس اس بلس بلس ولا بلس بلس اس اس، هذا راه بخي ريدوي متناخدوش. المهم نتوما تكونوا عارفين هادشي، البوست ريدوي بخي ريدوي ساهله. شوف لي تيتراد فين كاين او، فين كاين لو جين بوست ريدوي بالنسبه لاس. كاين تيتراد 2 اي 4 اي 5. دابا نشوفو هنا التمرين، لكم الصوره ديالو باش تبقاو متابعين معاه. تكتبوا الارقام اللي عندكم تتقسموهم على 200 فوا 100، كما قلت لكم هي 44%. ديستونس جين سونترومير تاخد ديك 44% تقسمها على سميتو على جوج، تعطيك 22 اونيتي سنتيمورغان. يعني لا ديستونس باردون، لا ديستونس ما بين اس et le centromère égale 22 اونيتي سنتيمورغان. تي ما عنديش كاع انا ما كايناش سميتها ديك تيتخاد اولوجين اي بوست ما كاينش، ما عنديش. دونك 0 0 0 هو ما عنده حتى شي، ما كاينش بوست حتى في شي بلاصه. دونك 0 0. هنا عندي يو 5 تخاد 5 هي فين كاينه بوست دونك 32 قسمة على سميتو فوا 100 على 200 فوا 100 قال 16%. تقسمها على جوج تعطيك 8 اونيتي سنتيمورغان. يعني لا ديستونس ما بين يو إلى سنترومير هي 8 اونيتي سنتيمورغان. مزيان. والله ميثود تانية حتى هي ان شاء الله هي غادي نديروها حتى هي. بسم الله نبداو. الميثود الثانية اللي هي اناليز اون سبور، هادي اون فاغ اون سبور. اوكي مزيان. تنقد واحد الطابلو، على داك الطابلو اللي قديت في الاول هذا مختلف عليه. ديما خصني نقد نخدم بدي طابلو فاش يكون عندي لوكا ديال 3 جين باش نفهم مزيان ونتيستر مزيان ان شاء الله. المهم نبداو. تيب دو سبور ندير واحد لا كاز الاولى في هاد تيب دو سبور. الثانيه ايفيكتيف كاز دالتا مود دو فورماسيون. المهم لي تيب دو سبور ماكسيموم غادي تلقاو 8 ديال لي تيب. ديما غتلقاو 8، امبوسيبل تلقاو فوق 8. هذه المعلومه الاولى مزيان. المعلومه الثانيه هي ممكن في شي تمارين ممكن، ولكن غار بزاف ما تلقاوش هاد الجوج الاخرين، الجوج الاخرين ما تلقاوهمش. هي ممكن انا قلت مي غالبا تلقاو 8 مزيان. غنحط التمرين باش تشوفوا، نحط التمرين هادشي باقي ما وصلناش ليه. غنشوفوا التمرين، هذا هو التمرين ديالنا ندور عليه بالاخضر هنايا باش نشوفوا مزيان. اش جيت ندير؟ عندي اس تي يو، ها هي اس تي يو سي ان بارون مزيان. شكون من البارون الاخر اللي عارفاني هو بلس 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 مزيان. جوج بقاو لي 6 ديال لي سبور ديال الانواع، غنقلب عليهم في التمرين ديالي. نمشي اس بلس بلس كاينه دونك لا اس بلس يو، اس بلس يو اس بلس يو بلس تي يو، ها هي بلس تي يو دونك اس بلس مع جوج مرات دونك صافي. يعني لقيت جوج اخرين هي 4. لقيت اس بلس يو، ها هي اس بلس يو اس بلس يو بلس تي يو. مزيان. دابا نقول لك كيفاش نرتبهم مزيان. عندي دون اس تي بلس هذا واحد جديد، و بلس تي بلس تا هو واحد جديد، اس تي بلس بلس تي بلس بلس
كاينه بلس تي بلس، لا هذا القناع هو شتي. دونك نتوما غادي تاخدو، انا درت بحال هكا باش تشوفو مزيان. تاخدو الوان وفي كل واحد يديروا له اللون. مثلا هذا تضربوا عليه بقلم رصاص، انا كون لقيتوه تضربوا عليه بالزول احمر. هادشي بطبيعة الحال في سميتو بملونات شي حاجة عادية، ولا كتبوا نتوما كاع. كتبوا خويا كل اللي لقيتوه كتبوه، وديروا لي تيتغات فاش لقيتوه. هادشي بغويا، اما في ديك الساعة هكا بيتحلو باش تكون منظم. نمشيو تاني اس بلس اي مزيانة هي. اس بلس قلنا لقيناها دونك مزيان. بلس دونك اس تي بلس هي جاتني جديدة. اس تي بلس مزيان. هنا اس بلس بلس مزيان. اس بلس بلس هي بقاو لي جوج اخرين. بلس بلس لقيناها. اس تي يو لقيناها. بلس تي يو مزيان. هيا بلس تي يو. هادي وحدة أخرى اس بلس يو. لا لقينا هادي اس دونك لقيناهم كاملين مزيان. دونك 8 ديال الأنواع مزيان. ندوز دابا ليفيكتيف كيفاش من ديال نحسبو. نتابعو معايا مزيان. عندي اس تي يو، غادي نشوف فين كاينة. كاينة في التيتر اس تي يو، كاينة الأولى مزيان، كاينة الثانية اس تي يو هي. دونك 59 زائد 59، يعني كاين جوج معايا 59 فوا جوج، أي 59 فوا دو. بلوس أنا نقلب في التيتر الثاني واش كاينة اس تي يو. أنا مكايناش. تيتر 3 أنا مكايناش. تيتر 4 أنا اس تي يو كاينة 30، نكتبها 30. تنمشي تنقلب تاني اس تي يو لقيناها. تيتر 5 شحال فيه 32، نجي نكتب 32. وكاينو جوج ديال اس تي يو هنايا 32 فوا دو تاعي مكاينينش. صافي مزيان. دونك إيكالا 180 مزيان. وبالنسبة لبلوس بلوس تا هي نفس العدد اللي لقينا لهادي، راه لقيناهم فيها. تمشي نتايا تقلب عليها انت راسك تلقاها 180. اون مود دو فورماسيون راه قلنا في الاول بان لي بارون ما تيكون عندهم تا كروسيونوفر، يكونوا هما اللي عندهم الرقم الكبير. دونك زيرو كروسيونوفر مزيان. اس بلس بلس تا هي نفس الطريقة. لقينا 30، علاش لقينا هي 30؟ حيت كاينه هي في 30، كاينه هي فينا تيدخل 4 اس. كنا اس بلس بلس. الا لقيتيها في شي واحدة أخرى قولها ليا، ما غاديش تلقاها. ها هي يعني 30، هي 30. هنا كذلك 30 بالنسبة للاس تي يو تا هي بلس تي يو بلس تي يو 30، ما تلقاتها في شي بلاصة أخرى. بالنسبة للاس تي يو اس تي بلس تا هي 26 26، دونك نفس العدد عندهم كاينين هي في بلاصة وحدة مزيان. بالنسبة لهادو تا هما نفس الطريقة لهادو. عندك اس بلس يو. اس بلس يو كاين هنايا، كاين منها جوج دونك 53 فوا 2. هاي 53 فوا 2 بلس 26. 26 نمشيو ليها. هنا لقينا اس بلس يو كاينه وحده. هنايا اس بلس يو ما كايناش. هنا اس بلس كاينه في 32 مازال 30 و 32 23 باردون اي 32. ها بالنسبه بلس تي يو بلس بلس تي بلس حتى هي نفسها مزيان. دابا نشوفو ليهم لو مود دو فورماسيون ديالهم بثلاثه، هادوك جوج وهادوك جوج وهادوك جوج مزيان. دونك عندي بالنسبه لهادو عندي ان كروسيون اوفر. هادو لي سامبل غوكومبيني ان كروسيون اوفر ما بين شكون ما بين اس و تي. عندهم تخيلوا معايا قبطان هذا كامل هذا بارون وهذا بارون، عارفين حنا لي بارون ديالنا في الاول. الا درتي كروسيون اوفر ما بين اس و تي اش تلقى؟ تلقى اس طق بينزل بلس بلس مزيان اس بلس بلس، ودير التقنينه بلس طق وبطلع بلس تي يو. هي بلس تي يو اس بلس، يعني ان كروسيون اوفر ما بين اس و تي. هنايا ان كروسيون اوفر تا هما سامبل كومبيني، مي لو كروسيون اوفر ما بينهاش فيهاش ما بين تي اي يو. ما بين تي و يو، شوفوا معايا هنا في التمرين ما بين تي و يو، ماشي ما بين اس و تي، ما بين تي و يو. يعني هي اس تي وبتنزل بلس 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 يو، هي بلس بلس يو اس تي بلس مزيان ما بين تي و يو الكروسيون اوفر. هنايا كاين هادو دوبلومون كومبيني. قلنا لي دوبلومون كومبيني تيكون عندهم الكروسين اوفر ما بين لي جوج لي جين، يعني عندهم دو كروسين اوفر. يعني عندهم ما بين اس تي في نفس الوقت و تي يو، يعني اس وبتنزل بلس وبتطلع تاني يو. هنايا بلس وبتطلع تي وبتنزل تاني بلس. هيا بلس تي بلس اس بلس يو مزيان. يعني ان كروسين اوفر اونتر اس و تي اي ان كروسين اوفر اونتر تي اي يو en même temps. en même temps يعني كاين واحد بوحدو هنا واحد بوحدو، يعني كاينين بجوجهم وفي نفس الوقت مزيان. دونك هذا هو لو مود دو فورماسيون بالنسبه لكاع لي سبور ديالي مزيان. هنا قلت لكم انا بان دوبلومون كومبلي بعض المرات تيكون عندهم تيكونوا هما اللي الرقم ديالهم قليل.
هادي اكسبسيونيل هنايا، عندي في التمرين ما نقولها لكم، هادي اكسبسيونيل عندهم رقم كبير. مي انت في الترتيب انا ما تيكونوش مرتبين كما لقينا اس بلس يو تحت لتحت. علاش؟ انت تمشي بالترتيب كما اللي عطيتك في الاول، تشوف زيرو كروسين اوفر ديما هو الاول لي بارون، تجي تاني ان كروسين اوفر تشوف اللي عندهم ان كروسين اوفر ما بين اس و تي هما الاولين بالترتيب داكشي، عاد تاني ما بين تي و يو، وعاد تاني اللي عندهم جوج لي كروسين اوفر تحطهم لتحت. هذا هو كترتبهم انت، ما تمني يجيو مخربقين انت ترتبهم في الجدول ديالك باش ما تلفش، باش تخدم مزيان واليس. مزيان نحيدو هاد التمرين هذا علينا من هنا، مبقيتش نحتاجوه. نكملو ليكزارسيس ديالنا. Calcul des pourcentages de recombinaison entre les gènes pris 2 à 2 et distance entre les gènes. طبعا حنا كنكالكولو distance في نفس الوقت ونكالكولو تاع لي جين البورسونتاج دو كومبينيزون. تنجي للجدول ديالي نفس الجدول ديال الاول تنديرو هنا. هنا كاينين واحد الحوايج مختلفين شي شويه. عندي لي جين ديالي، عندي لي سبور كومبيني، نبداو بهاد جوج لي كاز الاولين. لي جين ديالي قلنا 2 à 2 باينه، اس تي تي يو اس يو سهله بمعنى لي جين بريز 2 à 2. تنجي تنحط لي سبور كومبيني. الميثود الاولى تنخدمو لي تيتراد كومبيني، تنديرو دي تيب كومبيني بحال تيتراد. هنا تنديرو سبور كومبيني تنكتبوها وتنشوفو لي سبور كومبيني. اش قلنا حنا ما بين اس تي و بلس بلس نختارو حنايا جوج، قلنا جوج تناخدو لي جين، يعني التجاوز درنا ما بين هادو نساو اي ما بين بلس بلس. لي سبور كومبيني هو اس من هنا و بلس من هنا، بلس من هنا و تي من هنا، هادو هما لي كومبيني. ها هما اس بلس اس تي مزيان، بلس زائد بلس تي. انت هادو راه بنعوضهم بعدد. تنجي لهنا ايفيكتيف سبور نخدمو دي سبور. بون ما تنديرش ديك القاعده قبيله، تنجيو عوض ما نكتب دي تيب بون كومبيني ان دومي تيترا تيب، تندير هنايا لي سبور كومبيني تنجمعهم تيساويو ليا. عندي سيدي اس بلس فين كاينه، تنجيو تنشوف الجدول ديالي اللي هنا مزيان، ما تشوفليش الاولين، شوف ليا هنايا هاد من هنا الكاز الثالثه. وفين غتلقى اس بلس؟ فين غتلقى اس بلس في هاد الجدول؟ علاش قلت لك فهمت؟ لانه غنخدمو هاد الاعداد من بعد هنايا. دونك فين نلقى اس بلس؟ عندي اس بلس هنايا مزيان، ها 30 تنكتبها 30 هاهي. اس بلس كاين هنا اس بلس 164 مزيان، هاد الرقم ديالها 164. نمشي تاني غلي بلس تي، بلس تي هاهي 164، يعني 164 فوا 2 و 30 فوا 2، هاي تاني تلقى بلس تي تاهي 30 فوا 2 تاهي. دونك هادي اس بلس لقينا فيها 30 لقينا فيها 164، يعني انت دير 164 زائد 30 زائد 164 زائد 30 تاهي نفسها، نفس الاعداد تلقاهم ديما تيدوبلو. دونك فوا 2 هادي فوا 2 ديريكت سوات لك 388. 388 تشد 380 تنقسمها على لا سوم اللي هي 800. اتونسيون 800 ماشي 800، تجمع 180 180 30 30 26 26 164 164 هي 800. دونك عاني قلت لك ديك السبور في الاول، هذيك 800 سبور منين جاتني؟ هاي 180. انت تختار اي ميثود عجباتك اللي دربتي عليها مزيان اللي بانت لك ساهله. انا كتعجبني هادي اللي كنت ندير، كتعجبو هاديك الاخرى، المهم انت حر اللي عجباتك. وراه اللي دربتي عليها خدمتي فيها جوج تمارين ثلاثه غادي تجيك ساهله بطبيعه الحال نورمال. انا البورسونتاج هاد هادي قلت لكم هي الخانه الاولى زعما سميتها ان ولا سميتو ان. نقسم، نشد هاد اللي خرج لي 380 نقسمو على 800 ونضربو في الصوم، خرجت لي 104.5 نفس اللي خرج لي قبيله يخرج لي هنايا نفس الاعداد، هي 50 قريبه ل 50. دونك انديبوندون لقينا قبيله انديبوندون في الميثود الاولى، حتى هنا بتلقاها انديبوندون نفس الطريقه بالنسبه للتي تاعي نفس القضيه. تمشي تلقى تشوف فين تي تنسى الاول الحرف الاول تنساه، تمشي تشوف هي الحروف الثانيه تي و يو اللي كاينه تي يو. دونك تي يو حتى هي غوكومبيني، تاخد ديما الغوكومبيني سبور غوكومبيني. قلنا تي يو دونك ناخد تي بلس بلس يو، هادو هما لي غوكومبيني. بالنسبه كذلك حتى الاس يو حتى هي نفس الطريقه، تاخد القنات اس يو دونك اس بلس بلس يو، هاهي هادو هما لي غوكومبيني. وتتشوف تتعوضهم بالارقام ديالهم، تتشوف هنايا فين كاينه تي بلس. دونك الثاني تي بلس فين كاين؟ مثلا تي بلس تي بلس تي بلس مزيان 26 تنكتبها. تي بلس تاني تي بلس كاين في 164 مزيان. نمشي نشوف تاني بلس يو، بلس يو هاي كان في 26 بلس يو كان في 164 مزيان. دونك هي 26 فوا جوج 164 فوا جوج
تتعاود في مرة 380 حتى هي حتى هما انديبوندون كيما لقينا قبيله. انا لقينا 14 حتى هي دونك اللي هي 14 نفس داكشي اللي تلقاه في هاد الجوله هنا في الريزولتات اللي تلقاها هو تبدل ليها الميثود مزيان. وبالنسبه لي ديستانس اونتر جينا سونترومير هادو اللي هنايا هو نفسه ما غاديش يتبدل هو انا ديستانس بقا هي حتى هي كما تنخدمو هاد عادي دايما هكا تتبقى. دابا ها لا كارت فاكتوريال اللي جاتنا على سيتي عندك هادي ساهله. قلنا بان قلنا بان اس او تي و تي و يو انديبوندون. شوفوا هنايا ولكن اس او لي يعني اس يو لي يعني بيكونوا في نفس الكروموزوم ولكن تي ما لصقاش مع يو انديبوندون مع يو والتي هنا كذلك انديبوندون مع اس ما عندهاش مع اس دونك ما تكون بوحدها سيغ هذا الكروموزوم ديالها بوحدو ما عندهاش حتى ديستونس ما بيناتو انا تكون لاصقه في السنترومير تقريبا لاصقه تقريبا فيه دونك هكا هاي شتيها تقريبا لاصقه في السنتر ما عندهاش ديستونس. وبالنسبه للاس يو قلنا ليه مزيان على ديستانس اللي لقينا ما بين اس و لو سنترومير هي 22 سنتيمتر و لي ديستانس اللي لقينا ما بين يو و لو سنترومير هي 8 سنتيمتر. مزيان نتمنى تكونوا فهمتوا التمرين باقي لنا واحد الحوايج بساطه نعرفوهم في الفيديو الجاي ونكونوا ساليين ان شاء الله. لا جينيتيك ديزابلوي. السلام عليكم.